يلا صار الصبح، يلا خل اروح اقعد اخويا. اخويا اقعد اخويا. ها اخويا شنو؟ يلا يلا خلنا ناكل. ها شنو ما عندنا اكل؟ لا ما عندك، ليش؟ يلا يلا خل نروح نشتري بالاسواق. انا عندي 50 diamond بس ما اقدر اصرفها كلها، اشتري هواية هواية اكل، ما اقدر اشتري ستيك. بكت يعني بكت نلقى له شي حلو نلقى لنا حتى نشتري. يلا. يلا okay. ايه اخويا هسه اشتريت اكل، يلا اكل. شكرا. العفوا. ايه يلا صار الصبح، يلا خل اروح اقعد اخويا. اخويا اقعد من النوم. ها اخويا. يلا يلا خل نروح نشوف لنا بيت، لان هذا بيتنا صار كلش قديم وجوز راح يتهدم علينا. يلا. يلا خل اكل صامونتي، عفتها البارحة اشتريتها. يلا يلا خل نروح. يلا. إيه يلا خلنا نروح. يلا يلا بلكت نلقانا بيت رخيص ب40 diamond على مود نشتريه. يلا خل نروح نسأل ابو العقار. يلا يلا خل نروح. يلا هذا ما ابو العقار والله باع الملابس. شوف شوف حلوات. يا الله حلوات. يلا بس احنا ما علينا بالملابس. ايه هسه انا وصلت لابو العقار. هذا ابو العقار، تعال اخوي. يلا. بيت. السلام عليكم ابو العقار. وعليكم السلام. ابو العقار ممكن يشوفونا، يعني يشوفونا بيت ب40 diamond هيك رخيص. ها ابو العقار ممكن يشوفنا. افكر خليني اشوف بقعد عندي. ايه عندي بيت ب40 diamond كلش حلو، يعني تقدر تشتري رخيص. والله وين البيت؟ دلينا عليه. هناك يعني يم البيت، يم ال school وراح. ها okay يلا يلا روحوا. يلا okay يلا تعال اخوي. جيت. يلا خلينا نروح نشوف صدق اكو بيت ورا ال school. هاي school وراها بصف هذا البيت وراه. يلا خلينا نشوف يمكن اكو. اي والله ذاك بيت، اقول لك شكله مرعب. يا اخويا شكله مرعب، عبالك هذا مو بيت. والله نشتريه. شو تعال خلينا نشوفه يجوز فيه شي. يلا خلينا نشوفه. هو وسخ بس كلش حلو. شو رايك اخوي؟ اخوي شو رايك؟ ايه اخويا حلو. يلا الغرفة مالتك وذيك مالتي. Okay يلا. يلا راح ارتاح بغرفتي. Okay Okay. يلا خلينا نشوف الصناديق بكت فيها diamond كل شي ما بيها. والله خلينا نشوف. ايه ما بيها شي صح. طبعا. يلا راح اتسوق. يلا. اخوي انا ما لقيت الاسواق معزل. يلا راح ارتاح بغرفتي. يلا. شنو هاي؟ خافان قاعد تخيل. يلا خل ارجع انام، لان هاي اول مرة بالبيت. يلا خل ارجع انام، ماكو شي، خل انا قاعد اتخيل يمكن. يلا خل ارجع. هالشي صوت الباب، راح اقول لاخوي. يمه ايش قد خفت. اخويا اخويا ما يسمعني، خل اروح له. اخويا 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 وينك اخويا؟ اخويا قام من النوم. لك ما تعرف ايش صار بيه؟ انت قاعد تفتح بالباب السد مو؟ اخويا شلون افتح بالباب اسيد؟ خاف انت قاعد تتخيل. لحد ما تعرف انا كنت قاعد مو نايم، فتح عيوني اسمع صوت باب تنفتح وتنسد. اكيد انت قاعد تسوي بيها مقلب. لا اخويا انا اسوي مقلب، انا كنت قاعد احلم. يلا لعد خل اروح. بس والله خفت خفت راح اصيحه. يلا لا خاف يصير يتعصب عليه. يلا خل اروح انام. يلا خل اروح، خل اسد الباب بس. يلا خل اروح. يلا هسه انا خل اروح اتسوق. يلا خل اروح اتسوق. يلا خل اروح اقعد من النوم، خل اروح اتسوق. مطرت مطرت، هاي شلون سالفة؟ يلا خل اروح اتسوق. ملابسي المشكلة راح تتنقع. يلا خل اروح اركض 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 اركض. السلام عليكم عمو. وعليكم السلام. شنو صوتك الصاير دي؟ والله يا عمي شغل هذه يوميا صداع. شنو الصوت يضحك مالي. يلا خله السوق. تضغط علي بعد احتمال بحكي من وراك. يلا خذ ياكل برا برا. شبيك عمو عصبي؟ كأنك بطل مال بيبسي. يلا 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 خل اخذ اني واروح. حتى فلوس ما تطير. روح يا معود. ايه هسه انا وصلت للبيت. ان شاء الله ابويا سوالف ضحك صوته مسجع. هاي يلا خل اروح اني اتصمونه الى اخوي. اخوي اخوي هاك الصمونه اشتريت لك، بس ما قلت لك ابو الاسواق زنجر صوته صار حيل يضحك صوته. يلا خل اروح انام. يلا روح. يلا يلا بس حلو. اي يلا يلا راح انام. يلا. ابو الاسواق لا تضربني يوسف بعد ما اسوي لك صوت. اخ ابو الاسواق لا تضربني بعد ما اسوي لك صوت. ابو الاسواق. اي لزمتك الا ما اخليك بالسجن. يلا تعال. والله انا وين؟ شنو طلعني الله يخليك طلعني. وين حبسني؟ اسكت حطيتك هنا. لا اخوي ساعدني. وينك اخوي؟ اسكت لا تحكي كلمة. شنو ما احكي كلمة؟ شنو الا الا يجي اخوي طلعني. اسكت يلا. راح اسكت. هذا راح يقتلني. شنو حتى الطين قوي. شلون الثانية اظل هيك انا محبوس؟ اسكت روح. ايه خلنا اروح اشوف اخوي، بس والله ضحكني قبل شوية. يلا خلنا اروح اشوفه. ايه خلنا اشوفه هالراح. شنو وين؟ بس خلنا اشوفه بغرفته. خاف خالتي خاف شي. ماكو. اشوف الجام وياك. وينه وينه وينه؟ بس خلنا نمشي هنا. شو شي هنا؟ شي مو كاربت، شي قوي. شو خافه افلش؟ اتفلش. ايه ها شنو مكان سري؟ ها شنو مكان سري؟ اخوي هنا؟ لا ما اتوقع. ساعدني اخوي يلا طلعني انقذني. يلا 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 اخوي انقذني. يلا يلا ما انكسرت. شنو السجن هذا؟ ايش قواته؟ يلا اخوي يلا يلا اخوي يلا يلا اخوي يلا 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 اخوي طلعني. يلا يلا اخوي. شكرا اخوي انقذتني. يلا خلنا نهرب اخوي، خلنا نهرب، خلنا نهرب. هرب اخوي هرب هرب هرب. اخوي لزقت ساعدني اخوي. وين رحت؟ يلا يا بابا. اخوي عامر اركض الخطر الله لا. ايه هسه انا وصلت لهذا المجرم. خل اروح اقتله. وين يروح هذا عني؟ تعال يا مجرم. وين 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 وين؟ راح اشوف هذا وين راح. وقالوا لي بيت المهجور. هاي بيت المهجور وصلت له. يلا خل اقتل المجرم. وينك يا مجرم؟ اطلع. وينك مجرم؟ اطلع يا مجرم يا مجرم. هذا وين راح؟ يلا خل اروح اشوفه. اطلع يا مجرم اطلع يا مجرم. وينك؟ هذا وين المجرم؟ هذاك طاب بالسجن ما ادري ايش فيه. ابلع يا مجرم. هاي شنو؟ تريد تقتلني؟ وين تقدر لي؟ قتلنا المجرم.